أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. ما شاء الله. وما نتنزل إلا بأمر ربك وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. ما شاء الله. له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. رب السماوات
أولى
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ما شاء الله. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. ما شاء الله. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما. ما شاء الله. قال الذين كفروا للذين آمنوا ما شاء الله. وإن